اول ما الزيكا خرجت كانت خارجه بقى من الحته دي. زيز بيكو بقى السلام البلد بتاعتنا. ما بنخافش من حد ولا بيهمنا، بنقول راينا بس انت جرب تيجي عندنا، بس احنا هنا اللي ابتدينا بايدينا نعلب المجا في المدينه، خليك معايا يا ابن اللذينة. الفرح كان فرق ورقاصة وعبارة عن نقطة ومغني يجي يغني وكده. دلوقتي اتغير خالص، الجي طلع. أيوة بقى يلا بقى يلا. وغير كده كمان باور المزيكا عشان يدي دفعة للي بيرقص. برضه اهم حاجه تبقى الاغنيه مفهومه بتقول ايه، ما ينفعش نعمل اي حاجه في اي حته. اسمع مني حكايه ثوره، انا من حالي المصريين، خلي كل الناس محتاره، هي الثوره لصالح مين؟ عارفين فيجو وحا حافظين حاجه؟ مفيش حد حافظ حاجه؟ انا حافظ اغنيه تاني خربان. المزيكا من المزيكا حبي، تسمع غرامه وتسمع صحبه. المزيكا من وصل تعبي، تسمع غربة وتسمع شعب، اجيب المضمون فيكم بلقبي، لان الشعب اتعلم يقول لا، كلنا اتعلمنا نقول لا. ممكن نحكي قصة شارع، ما هي دي برضه سياسة، ما انا ما بحكيهاش لواحد ولا اثنين ولا ثلاثة، ده ناس كتير بتسمع. اخوان ممكن يقولوا لنا تمنعوا المزيكا دي؟ مفيش الكلام ده، ده تحصل ثورة. خلاص اعتبر دلوقتي المهرجان بقى زي الدراجز في دم البني ادمين كلها في مصر. محدش حاسس بيا والدنيا متقفله، لقيت كل حاجه جايه عليا متحوله، عمري اللي فات عمري اللي كان من غير سكات، تعبيره مات كل اللي فات وانا صبري فات، بس النهايه اخر الحكايه، القطر فات.